مساء الخير ومرحبا بك نسيمة. مساء الخير نادية، مساء الخير مشاهدينا أوفياء الثقافية نيوز. إذن تتعدل سبل التبادل الثقافي بين البلدان، إلا أن الترجمة تبقى رافدا مهما في توطيد هذه العلاقات الثقافية. هو رأي يشاركنا فيه الدكتور أمين الزاوي ضيف الثقافية نيوز لسهرة اليوم. مساء الخير مجددا. مساء الخير نسيمة، مساء الخير نادية. مرحبا بك معنا أستاذ. إذن بداية كنت شاركت مؤخرا في معرض ليزبيك للكتب ببرلين الألمانية، وهو يعتبر من أهم المعارض في أوروبا. حدثنا عن هذه المشاركة. أولا بدعوة من إدارة معرض الكتاب ليزبيك الدولي، وأيضا بدعوة من ناشري في ألمانيا. يعني حضرت هذا المعرض الكتاب الذي هو يعد واحد من أهم المعارض في أوروبا وفي العالم، باعتبار أنه ليس معرض للبيع أو ليس معرض أيضا مثل معرض فرانكفورت أو معرض باريس، إنما هو معرض للقارئ، يستضيف القارئ، حيث أن يعني الشيء الذي يثير الانتباه في هذا المعرض هو آلاف المؤلفة للشباب الذين يجيئون إلى هذا المعرض. كنت في القطار قبل أن أصل من الفندق إلى المعرض، وكان القطار مملوء بالشباب. أنا تفاجأت، سألت مترجمتي، قلت لها يعني ما هذا الشباب؟ أنا اعتقدت بأن فيه ماتش تاع كرة القدم أو غير ذلك. وإذا حينما وصل إلى محطة حيث المعرض نزل الكتاب نزل الجميع، فأصبح القطار فارغا تماما. في مدخل المعرض يعني كأنك داخل لسوق بمفهومنا نحن، بالمفهوم الشعبي. وكلهم شباب، كلهم شباب من 25 سنة إلى 17-18 سنة. تأكد لي شيء وأنا ألاحظ هذا الأمر، تأكد لي بأن الألمان عائدون عن طريق الكتاب. الألمان عائدون الآن إلى العالم عن طريق القراءة. الألمان عائدون الآن إلى الحضارة عن طريق القراءة وعن طريق حب الكتاب. نسمع كثيرا يقولوا بأن هذا زمن التكنولوجيا وزمن الانترنت ولكن حينما تشاهد هؤلاء الشباب بكل هذه الألوف تقول بالفعل بأننا على غلط، بأن هناك شيء يحصل الآن في ألمانيا، وهو هذا الإقبال على الكتاب الكلاسيكي، الكتاب الورقي. والناس عاملة طوابير، يعني سواء على المحاضرات أو على الكتب، على الروايات، على النقاش، على يعني شيء لا يمكن تصوره. دكتور أمين، ربما هي عودة إلى ليفيدونس، ليفيدونس بالك بعد تجريب التكنولوجيا العودة إلى الأصل، لأن ملامسة الورق لا يمكن نسيانها أو تركها. صحيح، يعني هو الكتاب له سحر خاص. صح. الحروف لها عطر، لها رائحة جميلة. وأعتقد أن لا يمكننا أن نتخلص أو أن نبتعد عن الكتاب إلا لكي نعود إليه مرة أخرى. كانت هناك نوع من اللهفة، نوع من الشغف بالتكنولوجيا، ولكن مع مرور 10 سنوات تقريبا من 2000 إلى الآن هناك عودة حقيقية للقراءة الكلاسيكية. حتى وكنت حضرت أيضا معرض فرانكفورت الدولي، حتى الإحصائيات التي قدمت في معرض فرانكفورت الدولي تقول بأن الكتاب الورقي لا يزال هو الأساس، يعني أقل من 14% فقط من مبيعات الكتب الإلكترونية، في حين الباقي هو كتب تقليدية. تأكد لي في معرض ليبزيك بأن الألمان يقرؤون، والشباب خاصة. إذن معرض ليزبيك بألمانيا، هل كان فيه مشاركة عربية أيضا؟ ومن من الأسماء كانت حاضرة أيضا؟ يعني تقريبا تعرف أن العرب للأسف غائبون عن هذه التظاهرات الكبرى. وأنا أعتقد ووجه هذا النداء إلى أن إذا أردنا أن نوصل ثقافتنا وأردنا أن نسوق لأدبائنا وكتابنا ومفكرينا، علينا أن نمر عبر هذا المعرض بالأساس، اللي هو معرض ليبزيك، لأنه هو المفتاح الحقيقي للقارئ الأوروبي. والآن ألمانيا هي العمود الأساسي في أوروبا. وتساءلت وأنا أدخل هذا المعرض، يعني
لماذا الألمان أقوياء على المستوى الاقتصاد؟ لماذا الألمان أقوياء على مستوى المال؟ لماذا الألمان بعد التوحيد، ورغم أن الخلل وقع بعد التوحيد الألمانيتين، ولكن مع ذلك أنا أقول بأن الكتاب هو الذي يجعل هذه ألمانيا قوية، وستعبر هذا القرن قوية، ولكن هذه المرة ليس بالحروب كما كانت في القرن الماضي، إنما تعبره بالعلم والكتاب. إذن والدكتور أمين الزاوي، جاءت إذن هذه المبادرة بمناسبة ترجمة غرفة العذراء المدنسة أو لا شامبر دو لا فييرج بور إلى الترجمة إلى اللغة الألمانية أقول. إذن الأدب يتوسع ويصل إلى ألمانيا من خلال هذه الترجمة. كيف لقيت قراءك هناك؟ يعني الواقع أنني يعني كانت لي فرصة للقاء أولا القارئ في الألماني، وأيضا الجامعيين، وأيضا الإعلام في ليبزيغ، ومن خلال المعرض أيضا. ويعني وصلت إلى نتيجة هو أن هناك فضول لمعرفة ماذا يحصل خاصة في الجزائر، وهو فضول بطبيعة الحال يدفعه أيضا الفضول الاقتصادي للمجيء إلى الجزائر، الفضول أيضا الاستثماري الذي يفكر فيه الألمان في الجزائر، ولن يعرفوا المجتمع الجزائري إلا عن طريق الأدب، لأن الأدب في نهاية الأمر والرواية خاصة هي المفتاح الحقيقي لفهم المجتمع الحقيقي في الواقع. وكما كانت الجزائر، نقاطعك أستاذ، يعني تجربة ولا مثال عن تجارب عديدة، لأن الرواية أصلا تحكي عن تجربة كانت مرت بها الجزائر وهي مرحلة الإرهاب. فأكيد كانت نعم، يعني هي رواية أولا يعني استقبلها الألمان على أنها رواية تتحدث عن الجزائر التي تدخل مرحلة جديدة بعد مرحلة التعب والدم والقتل وما إلى ذلك، ولكن تدخل الآن الأمل. الرواية هي لتقول في نهاية الأمر بأن الجزائر ليست، الحلم في الجزائر ليس مغلوق، إنما الحلم موجود. وأعتقد أن ما وصل إليه القارئ الألماني من خلال مناقشاتي بأنهم وجدوا فيه أولا بأن مجتمعنا هو مجتمع متحرر، مجتمع أيضا قابل للتقدم والأفكار الجديدة والانفتاح. الرواية هي فيها كثير من تكسير الطابوهات، كثير من تكسير ما يعتقد بأننا لا نتحدث عنه في الجزائر وفي المغرب الكبير بشكل عام وفي العالم العربي. أعتقد أن هذه الرواية تقول بأن الكاتب في المغرب الكبير هو كاتب أيضا يحمل هاجس التكسير، لأننا دخلنا العصر الكبير بكل معنى الكلمة. وحتى أن الرواية أصبحت تدرس يعني منها في الجامعات الأوروبية. نعم، هذه الرواية الآن تدرس تقريبا في 5 دول أوروبية من خلال الترجمة الألمانية، وأيضا من خلال الأصل فيها باللغة الفرنسية لا شامبر دو لا فييرج بور. يعني فيها كثير أيضا الآن من بعض الدراسات الجامعية التي تقام عن هذه الرواية. فيه طلب، فيه شغف للبحث عن ماذا يحدث أدبيا في الجزائر. ولذا نسيمة، لما تكلمت في البداية عن الترجمة، أنا أعتقد بأن الترجمة هي التي توصلنا إلى العالم. وأعتقد أن ترجمة الأدب والرواية وخاصة لجيلنا، أي الجيل الجديد، ليس جيل محمد ديب ولا كاتب ياسين، هذا الجيل في رأيي يكاد يكون انتهى. فأعتقد أن الناس الآن أو القارئ الألماني والقارئ في العالم بشكل عام يبحث عن الأسماء الجديدة، كيف تتعامل مع التاريخ، كيف تتعامل مع المجتمع، كيف تتعامل مع الدين، كيف تتعامل مع المرأة. فهذه المسائل الأساسية التي يطرحها القارئ ويبحث عنها في الروايات. بالفعل هي طريقة أخرى لإيصال الأدب. الترجمة كيف تتعامل ربما مع المترجم أو النص اللي راح يكون يتنشر لك؟ يعني وهل تثق فيه؟ يعني أولا أنا لا أقرأ بالألمانية، ولكن يعني المترجمة كريستين بلختر هي مترجمة متخصصة، يعني مترجمة يعني فرانكوفون وهي ألمانية. فبالتالي يعني هناك كثير
من الثقة، وتعرف الجزائر لأنها عاشت فترة معينة في الجزائر، تعرف أيضا الجزائر، الذهنية الجزائرية، تعرف العقلية الذهنية الجزائرية، تعرف أيضا تفاصيل الحياة اليومية في الجزائر. وأيضا أعتقد حسب ما قيل لي من بعض الأصدقاء الذين تحاورت معهم جامعيين وإعلاميين وقراء بأن الترجمة في مستوى راقي جدا، وأنها كانت يعني أوصلت كثير ربما مما حاولت كتابته في هذه الرواية. جميل. قبل العودة إلى ترجمة رواية أخرى من روايتك دكتور أمين الزاوي، كنت قد ألقيت محاضرة نقاش حول موضوع الأدب والسياسة، أيضا كيف كان هذه يعني كان ضمن برنامج معرض الدولي ليبزيك اللي كان ما بين 14 و 17 من مارس هذا. كانت محاضرة ألقيتها لمجموعة في وسط مدينة ليبزيك، وضمن برنامج المعرض الكتاب. وكان أولا الإقبال كان كبير جدا على هذه المحاضرة، حيث أنها تتناول علاقة السياسي بالأدبي، وكيف أن الأدب الجزائري الجديد من خلال لا شامبر دو لا فيرج ان بور، خلال هذه الرواية، كيف أنه خرج أو تخلص من الحس الإيديولوجوي أو الحس السياسوي ليدخل إلى جمالية الأدب، إلى جمالية النص، لأن في نهاية الأمر النص الأدبي هو جمال ولغة، وهو متعة في القراءة. يجب أن لا حينما تغتصب فيول، حينما تغتصب السياسة الأدب، فأعتقد أن الأدب يكون ضعيف، وحينما ينسى الأدب السياسة فيكون أيضا كلام فارغ. بالفعل. رواية أخرى هي مشروع ترجمة لو ديرني جويف دو تامنتيت أو اليهودي الأخير لتامنتيت، راح تكون أيضا باللغة الألمانية. نعم، يعني في مشروع الآن أمضيت عقد مع نفس دار النشر لترجمة لو ديرني جويف دو تامنتيت، التي ستصدر خلال هذه السنة، ربما في الخريف القادم. وسيكون موازاة مع ذلك سأقوم بجولة في مجموعة من المدن الألمانية. يعني ستكون هذه المرة سينمائية وروائية. سيتم عرض فيلم لوتي دانيا، اللي هو رواية مقتبسة من فيلم مقتبس من روايتي لو سومي دو ميموزا، واللي أخرجه الصديق المخرج سعيد ولد خليفة. سأقوم بجولة في مجموعة من المدن الألمانية بالروايتين لا شامبر دو لا فيرج ان بور لو ديرني جويف دو تامنتيت بترجمتهم إلى الألمانية، وأيضا لقاء في الجامعة وفي القراء بشكل عام. احنا نادي نديروا أجندة صغيرة فقط، موعد نذكروا أنه فيلم لوتي دو تانيا راح يعرض حاليا بقاعة مايسترا بالعاصمة. نعم، يعني هو فيلم كما قلت مقتبس من رواية لو سومي دو ميموزا، وهي أول رواية نشرتها باللغة الفرنسية. وأدعو يعني المشاهدين لمشاهدة هذا الفيلم، الذي هو فيلم حصل على كثير من الجوائز في بلجيكا وفي أمريكا وفي كندا وفي المغرب. يعني متابعة هذا الفيلم، فهو متى يتم بث الفيلم هذا؟ الفيلم مبرمج الآن في قاعة مايسترا. نعم. يعني أكيد يكون بعدد من الحصص على ساعة ربما ثانية، الرابعة والسابعة. إذن قبل ربما ما نختم، تحكي لنا على مشاركتك في معرض الكتاب بالمغرب بالدار البيضاء. نعم. محطة أخرى يعني أكيد راح تكون ثرية. نعم، يعني في نهاية الشهر يفتتح معرض الدولي للنشر والكتاب في الدار البيضاء، وأنا مدعو أيضا لتنشيط ندوة، مشاركة في ندوة حول واقع الرواية الراهن، الرواية العربية، مع مجموعة من الكتاب العرب والمغاربيين. وأيضا سنقدم كتاب كنا كتبناه، كتاب مشترك حول مدينة الرباط، وهو كتاب مشترك صدر هذه السنة في المغرب. شارك فيه مجموعة من الكتاب، شاركت فيه أنا بنص، وشارك فيه أيضا طاهر بن جلون، شارك فيه ياسمين خضراء، مجموعة من الكتاب العرب والأوروبيين شاركوا في هذا الكتاب. سنقدم أيضا هذا الكتاب في معرض الدار البيضاء، إضافة إلى أنني سأوقع أيضا روايتي باللغة العربية لها سر النحلة، التي صدرت بداية في شهر أكتوبر سبتمبر عن دار الاختلاف ودار الضفاف ببيروت. إذا نشكرك دكتور أمين الزاوي. قبل ما نختم فقط، اليوم 21 مارس هو الدخول الرسمي لفصل الربيع، وهو يوم الشعر.
كلمة ربما تقولها لشاعرتنا ربيعة جلطي. على كل، أنا حين أتذكر الشعر وأنتبه إلى الشعر أتذكر ربيعة، فلها وردة الشعر ولها أيضا وردة الحياة. شكرا لك، شكرا دكتور أمين الزاوي، شكرا نادية، شكرا مشاهدينا. نهاية أسبوع موفقة، ألقاكم يوم الأحد إن شاء الله. نهاية أسبوع موفقة. نعم، شكرا نسيمة، شكرا للدكتور أمين الزاوي، شكرا لكم مشاهدينا على طيب المتابعة. بعد قليل يلقاكم الزميل عماد الدين بوجنح في الموعد الرياضي. إلى اللقاء.